فطورنا اليوم يا شباب راس بقرة ضاحكة. بنجيب راس البقرة، بنجيب ساطور، نشوف فيها الشعر، بعدها بنجيب موس حلاقة، بنحلق لها دقنها، بنسوي لها سكسوكة للبقرة، بعدها بننضف لها أذنها حواليها، بنجيب قنينة غاز بنحرق لها جلدها مزبوط عشان ما يتم أي شعر ووبر، وحتى يكون نضيف نضيف. نحط مية شخاخ بقلب الجرن، نجيب فرشاية سنين، معجون سنين، ساندوداين سانسوداين، بنجيب مية شخاخ عمره 20 سنة، ومي خل، ضفادع، ضفادع شوي ضفادع وبصل، وحتى تصير البقرة تطلع من أنفها الدخنة نطالع حتى تصير استواء. بنقسمها من نص راسها، بنفتح لها راسها، بنجيب مقص مفصل يكون شاطر، نحطها على الشمس لمدة نص ساعة، وبنروح بنوصي واحد على كماي من قبل يومين ثلاثة، بجيب لنا إياه بعد شهرين ثلاثة. كماي لازم تكون تازة. بنفرشيها بفرشاي العائلة، بنحطها بالساطور، بنفرمها، بنحطها بالسطل بالصحن، بنجيبها طنجرتنا السحرية، بنحطها فوق البقرة الضاحكة، بنحط لها تفاح. أختها لها فواز فوزية، هاي البقرة اسمها فوزية، أختها لها فواز، جوز هند، حليب بقرة يتيمة مع شوية ديتول. نخليها لحتى تستوى لتاني يوم، نعيفها. يا سلام على هالكلام، ايش بدنا احسن من هيك؟ عم تحمم فحم أرجيلة، بنحطه تحت الطنجرة لحتى يستوى. هذا البرميل لازم يكون stainless steel، اذا ما يكون stainless steel ما بيمشي حال يا صبايا. بنعيفها لتاني جمعة حتى تستوى، بنتفقدها كل يوم ساعة. ايش جاي صار يصير عليها كليب، ايش ما بصير، بصير عليها مواد كتير صحية. بنطالع الراس طول ما له علاقة باللحم، الراس لحاله بطلع. اوه عطالع، نطالع العظام، نصفي اللحمة. هاي الطنجرة، ونجيب المي، بنجيب المي البقر، البقرة اليتيمة، بنجيب مي نحطها بصاج، نحط لها مي حيود زائد ماء جرادين، جرادين صوديوم. نجيب اللحم البقرة الضاحكة نكون بخرناه بكبريتات المغنيسيوم. يا سلام يا سلام يا شباب، إذا بدكم أكل من هون يا شباب اتفرجوا على الفيديو لهون. نحط اللحم فيديو، بنبلش فرم اللحم. كان ما انت شلون القصاب بتشوفها عم بفرم، هون وانت بتفرم قسم راس فارة كأنها عم تقسم راس فارة. بنحط الأذانين بنفرمهم نقطعهم كل وحدة خبز تبع توم زيري التوست. صينية طلعت حلوانجي، بتحسي حالك عم تسوي حلو. كنافة البقرة حتى يصير معنا كنافة البقرة، هي حلو، هي أكلة، وهي عشاء، وهي فطور. وبنجيب مقبلات، بصل أخضر، رز مرز مرز رز مع شوية بصل مبصص.